الكتاب. فاطمة الزهراء، شحال في عمرك؟ 22. 22. انت 22، باينة عفريته كتاكل من العينين. لا، ظلمتيني الصدفة، والله ظلمتيني. حيت شكا جالسة كدير دوك العوينات. لا، كنضحك، ما نضحكش. فاطمة الزهراء، 22 عام، فين ساكنه؟ في كازا. كازا. Oui. اش كديري في الحياه؟ انا infirmière en commercial. ما فهمتش، شرحي لي بالدارجه. فرمليه وخدامه في commercial. Commercial يعني شنو؟ تجارة الكترونيه، خدامه من التليفون. مزيان، وممشيه الامور؟ الحمد لله تساعة. مزيان، الله يسهل عليك. امين يا رب. فايته مزوجه؟ لا. ولا باقا عزبه؟ لا، باقا الساعة باخ. ياك ما كتكمي، كتشربي، كتقرقبي، كتشيشي؟ لا لا، الله يحفظ، الله يبعد منا داك الشيء السرقي. والو؟ لا، والو. Zéro بليه؟ Zéro بليه، ما عندنا ما نديرو بداك الشيء. كتصلي ولا ما كتصليش؟ كنصليو ونقطع. في سبيل الله. وهاد السيد اللي باغا تزوجي به، شحال خصو يكون في عمره؟ ما بين 25 30. ما بين 25 ايه. ما بين 25 عام و 30 عام. وشنو هما المواصفات اللي باغا في هاد الزوج المستقبلي؟ يكون راجل، حيت راه دابا ولينا وسط الفقيه كنقلبوا على الرجالة ما كنلقاوهمش. كيبان لك رجاله، ولكن ملي كتزيد تقرب تاكد كتخلع. ياك بعدا كاينين في داركم؟ لا، الحمد لله كاينين. ايوا صافي، الا كانوا في داركم راه يكونوا في بزاف ديال الديور. ايوا صافي، الحمد لله كاينين. زيدي. شنو هما المواصفات اللي باغا فيه شكلا؟ ديما لا هبطات.